الحباب السلام عليكم. ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا لاباس، اموركم تكون مزيانه يا ربي الكريم. في هذا الفيديو جيت نهضر لكم على واحد المهنه يخدموا فيها بزاف الناس، يخدموا فيها الاخوات بزاف والبنات بزاف، ومهنه زوينه هي اتسام. تخدمي في المدارس الخاصه وفي المدارس العامه. اتسام هي ديك السيده اللي تتعاون المعلمه في الانشطه التربويه ولي زاكتيفيتي في المدرسه، وتقد تخدم في لاكريش، خدمت بزاف د الحوايج. المهم في هذا الفيديو غنهضر على هذه المهنه تاع اتسام، الفورماسيون وداك الشيء كله، وكيفاش دوز هاد لا فورماسيون، ونعطيكم واحد الفكره عامه على هذه المهنه. او بيان سور نشكر يسرا جارتي الحبيبه، هي اللي عاونتني وعطاتني بزاف لي زانفورماسيون على اتسام، لان هي اتسام فوالا. وتوكلت على الله. وبيان سور اللي عجبك الفيديو خلي لي لايك وخلي لي تعليق. ملي تتبغي ديري هاد المهنه، هاد لا فورماسيون تاع اتسام، ضروري يكون عندك سي ا بي بوتيت انفونس. هاد سي ا بي بوتيت انفونس ديري على طريق بول امبلوا، هو تيدير هاد لا فورماسيون تاع سي ا بي بوتيت انفونس، ولا تديري هاد الدبلوم سميتو باغ كوريسبوندونس في الانترنت، باش عندك الحق دوزي هاد لا فورماسيون تاع اتسام. يعني ضروري من هاد الدبلوم تاع سي ا بي بوتيت انفونس اللي بغيتي ديري اتسام. يعني اللي ما كانش راه ما يمكنش ديري هاد لا فورماسيون فوالا. او من تبغي ديري هاد لا فورماسيون بيان سور تدوزي على بول امبلوا، هي هذيك، لان لا ريجيون هي اللي تتمول ليكي لا فورماسيون. باش تخلص عليكي لا فورماسيون لا ريجيون خاصكي دوزي على بول امبلوا بيان سور. وقيلا لا غريتا تدير هاد لا فورماسيون تاع اتسام تاع بوتيت انفونس. المهم من بعد هي هذيك، قبل ما تبغي تفاليدي على اساس انك ديري هاد لا فورماسيون تاع اتسام، ضروري تمشي ديري واحد 2 سيمين، 2 الاسابيع ستاج في لي سونتر دو لوازير ولا في ايكول ولا في لاكريش. المهم ضروري ديري واحد 2 سيمين تاع ستاج باش تفاليدي لو دوسيي تاعك وتقبلي باش دوزي هاد لا فورماسيون، باش تكوني في سميتو، باش بغيتي دوزي هاد الكونكور وتهزي خاصك ديري واحد 2 سيمين في هاد السونتر دو لوازير ولا ليكول ولا شي حاجه، باش تشوفي واش عندك القدره على اساس انك تخدمي مع الوليدات الصغار، واش عندك القدره على اساس انك تسيبورتي الوليدات الصغار وتتبغي تخدمي هاد الانشطه التربويه ولي زاكتيفيتي. لان اتسام اشنا هي؟ اتسام راه هي ديك السيده تخدم مع المعلمه، تتعاون في الانشطه التربويه ولي زاكتيفيتي، واتسام تدير بزاف د الحوايج. دابا نقول لكم من بعد اش تدير، اش خاصها دير اتسام. هي ديك من تتكملي هاد الشيء تدفعي لا فورماسيون. لا فورماسيون تيكونوا بزاف الناس دافعين، واحد 80 ولا 70 هما تيعزلوا. المهم انا تنهضر لكم على حسب كل منطقه في فرنسا. المهم الاغلبيه تيهزوا ما بين 13 و 15 واحد، يعني تيكون دافع 80 واحد وتيهزوا 13 و 15، لان لا ريجيون اللي خاصها تخلص، لا ريجيون خاصها تهز هذوك الناس اللي متاكده منهم هيديروا هاد الخدمه، ومتاكده منهم بانهم يدوزوا هذيك لا فورماسيون كلها، ومتاكده منهم انهم موتيفي وباغيين يدوزوا هذيك لا فورماسيون، لان القضيه فيها الفلوس وهما اللي مولين سميتو فوالا. ومن تتبغي دوزي هاد لا فورماسيون تديري كونكور كما قلت لكم، كونكور في الفرنسيه والعربيه، في الفرنسيه والمات باش يشوفوا النيفو تاعك. بالنسبه للناس كاينين شي وحدين مدخلين لي موديول تاع السيونس والفيزيك والمات، لا فورماسيون تتكون عندهم غير من سبتمبر وافريل. والناس اللي ما مدخلينش هاد الموديول، هاد لي موديول تاع المات والفيزيك والسيونس تتكون عندهم لا فورماسيون من سبتمبر حتى ماي. ولا فورماسيون عندك تقريبا 4 شهور تاع ستاج، يعني فيها البراتيك وفيها ستاجات، فيها المدرسه وفيها ستاجات. من تشد ديبلوم تاع تكمل لا فورماسيون تاعك خاصك دوز الكونكور باش يعطوك الدبلوم تاع اتسام. وهاد الدبلوم بالنسبه انا البلاصه اللي ساكنه فيها تيكون في بوردو ولا تيكون في تولوز. تتقدي تخدمي مع الدوله
اللي كنتي عندك الجنسيه الفرنسيه تتخدمي مع الدوله وتتكوني موظفه مع الدوله. واللي ما كنتيش عندك الجنسيه الفرنسيه بالنسبه للاتسام تيغونوفليو ليكي لو كونطرا تاعك وتيجدوها ليكي تنهار من تتولي عندك الجنسيه الفرنسيه وتيديروا ليكي سميتو سي دي وتتكوني فونكسيونير مع الدوله. سميتو هاد اتسام فين تخدم؟ اتسام كما قلت لكم تخدم في لاكريش، تخدم في لي سونتر دو لوازير، تخدم في لي زيكول بريفي، لي زيكول بوبليك، تخدم نونو في الدار. سميتو يعني تخدم بزاف الحوايج. ولي عندك غير سي ا بي غير اللي عندك غير سي ا بي، هذه تكون ملاحظه. اللي عندك غير سي ا بي نورمال عادي راه تقدري تخدمي حتى في لي زيكول بريفي ولي زيكول بوبليك، وتقدري تخدمي في لاكريش ولا سونتر دو لوازير ولا شحال من حاجه. المهم غير لي سي ا بي اللي كان عندك راه تديري شحال من حاجه في هذا الشيء. فوالا. اما باش تكون عندك سميتو تكون عندك ديبلوم تاع اتسام ضروري يكون عندك هذاك الدبلوم تاع سي ا بي. ما يمكنش ديري اتسام اللي ما كانش عندك الدبلوم تاع سي ا بي. هادشي اللي بغيت نوصل لكم في الفيديو. بلا سي ا بي بوتيت انفونس ما تقديش ديري الدبلوم تاع اتسام. ودابا غنقول لكم الايجابيات والسلبيات تاع اتسام. الايجابيات تاع اتسام كلشي عارفها، وكلشي البنات الاغلبيه تاع البنات تيمشيو يديروا هذه المهنه على اساس العطل. لما تكوني اتسام تكون عندك العطل كلهم، يعني الوقيته تاع الصيف عندك هذيك العطل كلها، بزاف العطل فيها. هذاك العطل تاع لا فيت دو فان داني ما تكونيش خدامه، العطل تاع افريل، المهم العطل كلهم تكوني نتيا ما خداماش، وتيكون عندك دائما هذاك السبت والحد ما تتخدميش، وتيكون عندك واحد البلانينغ مزيان. يعني بالنسبه للسيدات اللي عندهم وليدات وبغاو يديروا هذه المهنه راه مزيانه، تيحطوا وليداتهم في المدرسه حتى هما تيمشيو يخدموا، تيكملوا الخدمه هي هذيك، تيهزوا وليداتهم تيكونوا في لا غاردوري. لان اتسام راه واخا تتقاضى الوقيته تاع المدرسه تيبقاو تيديروا بحال هكذا لي ريونيون ولا تيقابلوا الوليدات وداك الشيء، تيقابلوا الوليدات وداك الشيء تيكملوا تيهزوا وليداتهم تيدخلوا للدار. يعني بزاف الايجابيات فيها. السلبيات اللي فيها هي انك اللي ما كنتيش عندك مع الصداع ما تقديش ديري هاد الخدمه. نهضر على راسي انا، من هذوك العيالات ما نقدش نبقى نسمع الصداع تاع الوليدات الصغار بزاف. الصداع عندي مشكل معاه انا، يعني انا بالنسبه لي تنقول لكم على راسي، يعني خاصك تكون عندك ما يكونش عندك مشكل تاع الصداع تاع الوليدات، لان راه تيكونوا تبارك الله الوليدات في المدرسه في القيسم، ومن تخرجي للساحه راه خاصك ديري بالك مع الوليدات. وكاينين الوليدات بزاف، يعني تكون عندك هذيك القدره انك الصداع ما ياثرش فيكي. وبيان سور يكون عندك الخاطر مع الوليدات، يكون عزيز عليك هذوك الانشطه التربويه ولي زاكتيفيتي وداك الشيء كله. هي زوينه هاد المهنه بالنسبه انا تعجبني هاد المهنه، ولكن هذاك الصداع تاع الوليدات الصغار ما عنديش معاه. فوالا. دابا هنقول لكم اش خاصها دير اتسام. انا هنقول لكم راني مقيداه في التليفون، غير غنجبد اوب فوالا هذاك لي تاش ا افيكتوي الاتسام. يعني اش خاصها دير هاد السيده اللي بغات دير هاد المهنه باش تكون عارفه راسها اش خاصها دير في هاد المهنه. هي لاكوي دي زونفون، غتستقبلي هذوك الوليدات مع الصباح بيان سور، لاكوي دي زونفون لو ماتان، ليد او روبا، سيرفير كوبي انستالي ديباراسي. يعني هتعاونيهم ياكلوا وهتقطعي ليهم اللحيمات وهتهزي هذوك البلاطو وهتعطيهم بيان سور وتنقي ليهم حالتهم وداك الشيء. ايدي على سياس، يعني البنات اللي خدامين اللي باغيين يخدموا في المدارس بريفي مع لا ماتيرنيل، راه الوليدات تيمشوا ينعسوا من بعد الماكله، يعني تيديروا لا سياس. يعني خاصك تعاونيه في باش يحيد حويجاتو من يبغي ينعس.
ايد لوندورميسون يعني تعاوني باش ينعس باش يرتاح، يعني تقراي عليه شي كتاب، تعاودي ليه شي حاجيه ولا شي حاجه يكون عندك الخاطر انك تتنعسي بطريقه زوينه، وتلبسيه من الفوق، وتعاونيه من سميتو تعاونيه من لوفي دو لي، يعني تعاونيه انه ينوض من الناموسيه. فوالا. والشونجمون دي دغا يعني تنقي لو دغا، لونتروتيان تاع ديك البلاصه اللي تينعسوا فيها الوليدات. فوالا. اش تقدري ديري؟ ايدي او باساج او تواليت، تمشي مع الطواليت تحيدي لي حوايج وتنقي تنظفيه، ديري هادشي كله. بريباراسيون اي انتروتيان دو ماتيريال، يعني هذاك الماتيريال اللي تخدمي به على اساس انك باش ديروا الانشطه التربويه وداك الشيء خاصك تطلعي في هذاك الماتيريال وتستفيه وتقاديه وتستفيه وتديباراسي وتنقي تاع القسم. كاينين شي بنات في شي مدن ما تينقوش ما تيديروش الميناج، وكاينين شي بنات تيديروا الميناج، ولكن هذا الشيء قليل ماشي شي حاجه كثيره. هذاك الميناج تاع لا شامبر تاع القسم راه تدوز زي لاسبيراتور وتتنقي، يعني ماشي شي حاجه كثيره. بريباراسيون تاع اوزاتوليي، توجدي لي زاتوليي والانشطه التربويه انكادرومون دي زونفون، يعني تثبتي الوليدات وتخليهم كونسونطري بالنسبه لهذاك الانشطه التربويه اللي هديروا. يا ديكو نيطواياج كما قلت لكم، سوان ديجين، بوبو، يا ديك اونتر سوان ديجين، يعني اللي طاح هذاك الوليد خاصك ديزانفيكتي هذاك البلاصه اللي طاح فيها، واللي كان بحال هكذا الضر خاصك ديري ان بوتي بونسمون، فهمتي؟ تهلاي في الوليدات اللي طاحوا ديري بالك معاهم. فوالا. لونتروتيان تنظفي هذاك كما قلت لكم، ديري تنظيف البلاصه. سورفيي لي زونفون، يعني تحضر الوليدات في وقيته الساحه، في الساحه وفي القسم وداك الشيء، يعني ديري بالكم كيسيون دو سيكوريتي. l'objectif اش خاصك ديري في l'objectif؟ développer des compétences techniques. L'objectif ou des compétences techniques, savoir assister l'enseignant dans les services actifs، يعني خاصك تكوني مواكبه هذاك الشيء مع المعلمه ومع لي زاكتيفيتي شحال من حاجه، كونتريبيي à l'acquisition de l'autonomie، تعاوني الوليدات انهم يكون عندهم واحد سيغتان اوتونومي، يكون عندهم واحد الاستقلال، تخليهم يديروا شحال من حاجه، ما ديريش الحوايج في بلاصتهم، تخليهم انهم يديفلوباو بوحدهم. وسميتو كاينه développer des compétences relationnelles, s'informer pour identifier et répondre aux besoins des enfants, veiller à la sécurité, contribuer au développement de l'enfant, s'intégrer dans une équipe de travail, contribuer au bien-être à la socialisation des enfants. يعني هذاك الوليد خاصك تعلمي شحال منو حاجه، وانتيا اتسام خاصك ديري تعاوني في هذاك سميتو على اساس ان داك الطفل يكبر وتكون عندك واحد القدره انك تخدمي مع الناس، لان تخدمي مع المعلمه وتخدمي مع سميتو وسط كاين بزاف الناس، يعني خاصك تكون علاقتك معاهم زوينه وتعاملي معاهم مزيان وداك الشيء. المهم حباباتي، نتمنى ان الفيديو يكون فادكم البنات اللي باغيين يديروا اتسام، ومنها عطيت سميتو معلومات على سي ا بي بوتيت انفونس. نتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم، ما تنسوش ليا لايك وتخلوا لي تعليق وتدخلوا عندي الانستغرام. مرحبا بكم، خليت لكم الصحه والسلامه والعافيه، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي. صراحه بكل اقتراحات بكل التساؤلات، الله يكبر بكم، الله يفرحكم، الله يسهل لكم الامور.